السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من قناة جي اتشيرين لتهكير الألعاب باستخدام برنامج شيت انجن. ومعانا إن شاء الله النهاردة حلقة لعبة جديدة، لعبة سبلنتر سيل بلاك ليست. اللعبة هنا احنا في طيارة، عايزين نشوف هنبتدي نهكر فيها ايه. ممكن نهكر فيها الفلوس، نهكر فيها الطلق، نهكر فيها الصحة، نهكر فيها حاجات تانية كتير. اللعبة دي جميلة. معانا الفلوس 70,000 مكتوبين على الشاشة هناك هم. ادي 70,000. لو انا دخلت هنا برضه عشان افتح المهمات هلاقي في معايا 70,000 فوق هنا هم. انا عايز اهكر الفلوس دي، فانا هاجي هنا على الشيت انجن. هربط في البداية البرنامج باللعبة، وهبتدي ابحث عن 70,000 فيرست سكان. هلاقي في طبعا اللعبة موجودة اهي 70,000. ادي هرجع هنا تاني عشان احاول اغير القيمة بان انا هشتري حاجة. اروح اكلم جريم واجيب بلين ابجريدز، احدث الطيارة. هحدث في الطيارة اي حاجة بحيث ان الفلوس تقل. كده بقى معايا 69,000، اللي هو 69,000 هنا اهو. يبقى ده العنوان اللي موجود فيه الفلوس. انا ممكن اعمله مثلا 500,000، واجي هنا اشتري اي حاجة تانية. الاقي ان الفلوس اتغيرت معايا. طبعا هما زادوا 500 وبعد كده رجع اتطرح منهم 220 اللي هما تمن 120,000 اللي هما تمن التحديث. إيه، اقدر اعملهم مثلا مليون. اي حاجة. إيه، وهيطرح منهم ال78,000 دول بمجرد ما اه ادي كده اقدر احدث بقى الطيارة كلها وانا لسه داخل اللعبة. ادي كل التحديثات بكل سهولة. ومش بس كده، الوقت اقدر اشتري كل الاسلحة اللي انا عايز اشتريها، لكن انا طبعا مش هروح ادور في اسلحة دلوقتي. هدخل هنا على الميشن المهمات، اجيب المهمة عشان اهكر مثلا الطلق. اجيب المهمة دي سيرفايفل، بمهمة زي سيرفايفل، وهبتدي اللعبة. What are you working on besides annoying Graham? إيه، طبعا انا هوقف الفيديو لغاية لما ادخل اللعبة علشان ما نضيعش وقت. Can you pull me out? Not until there's a break in the fighting. You'll have to hold every إيه، close end. طبعا هنا انا بدأت Barricades provide the اللعبة. best defensive position nearby. Copy that. اروح كده استخبى في حتة. المفروض اللي هما الوقت هيجوا عشان يهاجموني. المهمة دي سيرفايفل. Hostile contact in 5 seconds. فانا اول حاجة في اللعبة هنا ههكرها الطلق مثلا. فهاجي هنا اهو، انا هنا مثلا معايا هنا 11 طلقة. او مثلا اجيب السلاح التاني، معايا هنا 60 طلقة. فانا هاجي هنا وهكتب value between لان دي خزنة. طبعا عارفين الخزنة مكتوب فيها 61 طلقة، بس ممكن يكون الطلقة اللي موجودة في الماسورة مش بتتحسب. فانا هاجي اكتب مثلا طالما بدور على طلقة، اكتب من 5 9، من 59 لما لمثلا ايه 61. اقول له فيرست سكان. وهاجي هنا اقول له مثلا decrease the value by 1. القيمة قلت بمقدار 1. اقدر اقول له unchanged value، يبقى هي واحدة في دول. decrease the value تاني.
يبقى هي واحدة في الاتنين دول. الاتنين بيقلوا مع بعض، فانا مش عارف هي مين فيهم، فهاخد ده مثلا واثبتها. مهوش ده، أو ممكن يكون اللي فوق ده. انا شلت العلامة دي من هنا، يبقى دي ممكن تكون القيمة الديسبلاي فاليوز، القيمة اللي ظاهرة قدام على الشاشة اللي هي 52، ودي هي القيمة الحقيقية. شوف، يبقى هي دي القيمة اللي هي 52 دي اللي هي الديسبلاي فاليو، اللي هي القيمة اللي ظاهرة قدام على الشاشة، و51 هي القيمة الحقيقية. لأن أول طلقة احنا بادئين ب61 طلقة، والخزنة المفروض تبقى 60، يعني معنى كده إن كان في طلقة في الماسورة. إنما عدد الطلقات اللي في الخزنة الحقيقي هو 51 طلقة. يبقى القيمة دي قيمة display value، والقيمة اللي تحت دي القيمة الحقيقية. فأنا مثلا هاجي هنا واكتب 100، ألاقي الطلق معايا 100 طلقة. لو أنا جيت على السلاح التاني مثلا أجرب وأضرب طلقة، لقيت الطلق فيه برضه زي ما هو. أنا هاجي هنا مثلا وأشيل العلامة دي، وأروح على السلاح التاني أضرب كذا طلقة. تمام. اروح اشوف find out what rights to this address. find out what rights. Grim, someone was sloppy with their data. find out Sounds what like rights they to this downgraded address. Copy that. هيقول لك بالاتاتش ذا ديباجر، قول له اوكي. هاجي هنا وهضرب طلقة اهو. بقول لك ايه هنا، هو هنا بيقول لك ان هو بيموف الاي دي اكس في الاي دي اي زائد 4. بمعنى ان الاي دي اكس ادي هنا الاي دي اكس هي 61. 61 دي اللي تساوي 97 في الهكساديسيمال. آه بتتنقل في المكان اللي اسمه اي دي اي زائد 4. انا ممكن اكتب سكريبت بالموضوع ده. آه هنا القيمة بتتنقل زي ما بنقول الاي دي اكس بتتنقل تتحط في الاي دي اي زائد 4. فانا هاجي هنا مثلا ممكن اعمل ايه، اكتب في حاجة تانية برضو ممكن قبل ما نكتب السكريبت اوريها لكم، اللي هي آه، find out what addresses this instruction addresses. يعني شوف لي ايه هي التعليمات، العناوين اللي بتستفيد من التعليمة دي. شوف لي ايه العناوين اللي بتستفيد من التعليمة دي. يعني هنا عندنا الطلق اللي موجود هنا اللي هم ال97 طلقة بيستفادوا أو بياخدوا قيمتهم من التعليمة دي. ممكن على فكرة كمان إن نفس التعليمة تكون هي اللي بتأثر هنا على ال8 طلقات دول. يعني ممكن تكون هي نفس التعليمة اللي بتأثر على الطلق ده، أو ممكن تكون هي نفس التعليمة اللي بتأثر على السلاح التالت ده. ممكن تكون هي نفس التعليمة اللي بتأثر على السلاح التالت. فأنا لو جيت هنا مثلا قمت قايل find out what addresses this instruction addresses accesses، يعني شوف لي ايه العناوين اللي بتستمد قيمتها من التعليمة دي. واجي هنا مثلا لو انا ضغطت طلقة ده، الاقي هنا ان ده العنوان اللي موجود فيه عدد الطلق ده. شفت، مع ان انا جايبها اصلا من سلاح تاني خالص. لو انا جيت هنا لو انا جيت هنا كليك يمين وقلت له مثلا add to the address list change value مثلا، او ممكن copy selected address to the address list، يعني احطه لي تحت هنا اهو، جالي هنا اهو. او ممكن ضغطت عليه دبل كليك كذا مرة وهو كان بينزل هنا فعلا اهو. لما ضغطت دبل كليك هتلاقيه جه هنا فعلا. تمام. لو انا جيت هنا وعملتهم 3، اوكي، الاقي العدد هنا زاد 3. لو انا عملتهم هنا 5، الاقي ان العدد زاد وبقى 5.
حلو. ايه هي الحاجة التانية اللي ممكن نشوفها لو انا جيت هنا وجبت السلاح التاني اللي هو رقم 2 وضربت طلقة؟ الاقي فيه عنوان تاني جه في القايمة دي اللي هو العنوان اللي فيه الطلق بتاعنا اللي هو ده. اول عنوان قلنا اللي هو كان الديسبلاي فاليو. تالت لو جبت السلاح الاولاني اللي هو المسدس وجيت ضربت بيه طلقة، اجي ابص الاقي كتب هنا فيه 4 طلقات وفيه 5 طلقات في الديسبلاي فاليو لان كان فيه طلقة في الماسورة. لو جينا نشوف الديسبلاي فاليو هتلاقيها بتتغير هنا، دي القيمة الديسبلاي فاليو. لو انا جيت هنا ضغطت دبل كليك هينزل لي العنوان التاني هنا. يبقى ده العنوان اللي فيه طلق المسدس، ده اللي فيه طلق القوس، ده اللي فيه طلق الرشاش. يبقى التعليمة دي بتأثر على العناوين دي كلها. دي برضو حاجة جميلة جدا لأن انت لو أثرت على التعليمة دي هيبقى أثرت على ال3 قيم دول في خبطة واحدة. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انا لو جيت هنا فين الميموري ريجون هنا ديس اسمبلر، احنا كنا واقفين عند التعليمة دي. لو انا جيت هنا تولز اوتو اسمبل اي او بي انجكشن وكتبت هنا بدل ما هي انجكت كتبتها امو وقلت له اوكي، يبقى هنا السكريبت ده بيعمل حاجة اسمها امو. مثلا اقدر اشيل الكلام ده مثلا واشيل الكلام ده، عايز تسيبه سيبه. يبقى هنا بيقول لك انك هتعمل ايه بسكون ميديوال على الاري اوف بايتس دي، هتدور عليها في الموديول ده وهتعمل تعديل اسمه امو. ادي التعديل اللي اسمه امو. اعمل جامب على نيو ميم وفي بعدها كلمة نوب بقى. هبقى اعرفكم يعني ايه النوب دي، لان الجامب You انت know it's لما the way بتيجي this kills me. انت لما بتيجي تعمل هنا كليك يمين وتقول A او B انجكشن فانت بتعمل انجكت على الكود ده. الانجكت ده بيأثر لك، الانجكت ده بينشئ مكان جديد في الرام، والانشاء المكان الجديد ده بياخد 5 بايت. ال5 بايت دول بيستخدموا في الانشاء. فانت هنا معاك هتستخدم الحاجات دي 4 بايتس وهيفضل في معاك او لحظة عشان العملية توضح. فين هنا الشو ديساسمبلر؟ هنا الموف. لو احنا عايزين نشوف البايتس اللي هي دي 1 2 3 4. في معايا هنا 4 بايتس اهم. انا لما اجي اعمل جامب محتاج 5 بايتس، فهو هيقوم Okay, رايح عامل ايه؟ time's over. اخد 4 بايتس للجامب، 4 بايتس ويحط نوب اللي هما ال4 بايتس دول، وبعد كده يحط نو اوبريشن عشان الجامب، واما هيرجع تاني في المكان ده. المهم ما علينا يعني من حوار النوب ده. هو هنا بقول لك امو جامب تو نيو ميم، هتروح على نيو ميم هتلاقي فيه الكود بيقول لك موف Alright, اي دي I'm back. اكس واي دي اي و4. هتيجي هنا اهو مثلا وتكتب موف اي دي اكس وانتجر بين قوسين، لازم بين قوسين انتجر اوف 99 مثلا. يبقى انت كده معاك 99 طلقة، وتقوم قايل له فاين assign to current sheet table. تيجي هنا تقفل الكلام ده وتيجي مثلا تفعل السكريبت ده. اول ما هتضرب طلقة من المسدس بقى في معاك 100 طلقة في المسدس. تضرب من هنا طلقة في معاك 99 طلقة. حلو. لو انت جيت هنا وضربت من هنا طلقة الرشاش 100 طلقة. 100 طلقة، الطلق ما عادش بيقل كده خلاص. عادي تقدر تحفظ السكريبت ده وبعد كده تقدر آه، تفتح البرنامج وتربطه باللعبة وتلعب من غير ما تتعب. ادي كده اوكي. طبعا كمان مفيش ريلود. اوكي امسح دول ملهمش لازمة. تقدر كمان تجيب البوينترز هنا الايه ال
الطلق ما عادش بيقل. لو احنا عايزين مثلا كمان نهكر الصحة، بس الصحة موضوعها كبير، هيبقى عايز فيديو لوحده. السلاح التالت هنا اللي هو الايه ده، حتى كمان بتأثر على سلاح رابع لو انا جبته، اللي هو الروتر دي. انا عملت جي واتحركت بيها. المفروض ان انا ببتدي فيها معايا 4 طلقات. المفروض ان انا ببتدي معايا فيها 4 طلقات. لو انا جيت هنا قمت ضارب طلقة واحدة بس في الراجل ده، طلقة كهربا، لا في معايا فيها 100 طلقة. اقدر اضربهم كمان وانا بعيد عنهم خالص. هم كده عرفوا مكاني. البتاعة اتكسرت، ضربوها طلقة. المهم ان احنا كده هكرنا الطلق والفلوس. ان شاء الله هنخلي تهكير الصحة لفيديو تاني. هنا اهو. وده الاخير، هنستخدم الراجل ده ان شاء الله واحنا بنهكر الصحة. وبكده يبقى وصلنا لنهاية الفيديو ده، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.